السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم سمر حماد. برحب بيكم على قناة سمر كروشيه، وأتمنى أن أقدر أقدم لكم فن الكروشيه بشكل مختلف ومميز، وأسأل الله التوفيق في القول والعمل. بسم الله، نبدأ تحفة جديدة. فيديو النهاردة هنشتغل شنطة كروس. الشنطة مميزة جدا. هنستخدم خيوط المكرمية السلسلة. اشتغلنا بالخيط ده قبل كده على القناة. الحقيقة الخيط ممتاز، والفتلة وسط ومرن وسهل جدا جدا في الشغل بحكم انه ملفوف. طقم الجلد زي ما انتوا شايفين الشكل عبارة عن فيونكة، وعبارة عن طبقتين ومتخيط وكمان ملزوق. مرفق معاه الكبسون المغناطيس. طبعا القطعة دي بتتثبت في جسم الشنطة. وكمان مرفق الدراع الكروس بالجنشات. الخامات من جروب خيوط منال سلامة للجملة والقطاعي. هحط لكم لينك الجروب في صندوق الوصف. بداية الشغل هو قياس عرض قلاب الشنطة 20 سنتي. إذن بداية الشغل هو مجموعة من سلاسل بطول 20 سنتي. ونظرا إن اللون الأسود هيكون صعب في الرؤية، فهشرح الشنطة بلون فاتح. هستخدم مقاس إبرة 5 مليمتر مناسب لسمك الخيط. قبل ما أبدأ بسيب حوالي 20 أو 25 سنتي عقدة البداية. عدد سلاسل البداية 22 سلسلة. اشتغلت 22 سلسلة. هبدأ أقيس طول عدد السلاسل بالمزورة. ال 22 سلسلة ما يعادل 16 سنتي. أنا هكتفي كده لأن لسه فيه تزايد، وكمان مطة الخيط هوصل لل20 سنتي. هرتفع سلسلة وهعتبرها غرزة، وفي الغرزة اللي قبلها مباشرة في الحلقة الخلفية هشتغل غرزة حشو، وهعلمها بالماركر. إذن في الغرزة اللي أنا واقفة فيها غرزتين، غرزة الارتفاع وغرزة الحشو. السلسلة اللي بعدها في الحلقة الخلفية هشتغل غرزة حشو، واللي بعدها بنفس الطريقة. هكمل بنفس الطريقة لحد ما اوصل للغرزة الأخيرة. ووصلت للغرزة الأخيرة أهي. هشتغل فيها 4 غرز حشو. والخيط 20 أو 25 سنتي هيتواصل معايا في الشغل، هيكون موصول معايا في الشغل في الجانب الآخر. اشتغلت خلاص ال4 غرز حشو. هيقابلني الحلقات الأمامية من الجانب الآخر للقاعدة، هشتغل فيها غرز حشو. أهم حاجة إيدك تكون مرتاحة في منطقة الشغل على قاعدة الشنطة أهي. بتبقى بالشكل ده: 1 2 3 4.
وده الخيط اللي هيكون موصول معايا، وده شكل الغرز، ودي الغرزة الأولى. هكمل بنفس الطريقة لحد ما اوصل لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر. قبل ما أكمل أهم حاجة بمسك الطرف وأشد الخيط كده علشان القاعدة تكون ستريت ومفرودة معايا. هبدأ أشتغل آخر غرزة، واللي هي المفترض إن أنا اشتغلت فيها غرزتين حشو، وغرزة الارتفاع وأول غرزة حشو اللي هي فيها العلامة. هشتغل غرزة حشو، دي تعتبر الأولى، والتانية اللي هي الارتفاع، والتالتة اللي فيها الماركر. أما الرابعة بسحب الخيط وهبدأ أغير وأمسك الخيط عشان أقفل السطر وأكون حرف في لغرزة الارتفاع بالشكل ده، وأشد الخيط وأبدأ أكون حرف في لغرزة الارتفاع. هكون حرف في ازاي؟ 1 2، وهو غرزة الارتفاع اللي هكون لها حرف في دلوقتي، والغرزة الرابعة اللي هي فيها الماركر. هكون حرف في بالطريقة المعتادة، من بره لجوه تحت حرف الفي، ومن جوه لبره في قلب حرف الفي. احنا اشتغلنا جسم الشنطة ده في السابق، ولكن مع اختلاف نوع الخيط. اشتغلت بخيط الكليم. هحط لكم لينك الفيديو لنفس طريقة الشنطة في الاي فوق وفي الديسكريبشن بوكس. انا كده كونت قاعدة الشنطة، الاربع غرز في الجانب الاخر. دلوقتي هبدأ ارتفع السطر الاول من قاعدة الشنطة. طبعا ليكي مطلق الحرية انك تزودي في التزايد او لا. هبدأ ادخل في الغرزة اللي كونت لها حرف الفي في الحلقة الخلفية، وهدخل كمان في الحلقة خلف الخلفية بالإبرة زي ما انتوا شايفين، وهاخد الخيط معايا تحت الشغل علشان الفينش اول باول، واخد اول غرزة حشو. في نفس المكان هاخد غرزة حشو تانية، وهقول لكم ليه. هعلم بالماركر وهبدأ اشتغل واكمل بنفس الطريقة الحلقة الخلفية، وكمان بنزل بالإبرة تحت الحلقة خلف الخلفية، واخد الشغل معايا تاني غرزة حشو، الحلقة الخلفية خلف الخلفية، واخد الخيط معايا تحت الشغل واسحب الخيط واشتغل غرز حشو. الطريقة دي بتدعم الشنطة بشكل كبير ومش بتخلي الشنطة مرنة، يعني بتكون الشنطة مدعمة بشكل كبير جدا. بنفس الطريقة هنتهي من السطر الأول وهرجع لكم تاني. ووصلت خلاص لآخر غرزة في السطر، شايفين اهي. حابة بس قبل ما اكملها اوريكم الشغل بيكون شكله ازاي. بضم كده المنطقة لان ده بيكون اساس الشنطة، فبفرد وبرسم القطعة من البداية. اهو ده شكل القاعدة من تحت. باجي هنا في منطقة القفل هقفلها معاكم ازاي. اخر غرزة هشتغلها بدخل في الحلقة الخلفية
وكمان خلف الخلفية، واسحب الخيط. معايا حلقتين على الإبرة. بقف هنا في بداية السطر. أنا اشتغلت غرزتين حشو في غرزة واحدة أهي، دي أول غرزة اشتغلتها ودي تاني غرزة حشو. باجي في الضلع اليمين من أول غرزة بدخل فيه واسحب الخيط وأخرج من الحلقتين اللي على الإبرة. ليه عملت الطريقة دي؟ علشان أقدر أضم الغرز وأوصل للغرزة الأولى اللي فيها العلامة. هعيدها معاكم تاني. أهم حاجة في المنطقة دي تضمي كويس جدا. هبدأ أشتغل أول غرزة في السطر التاني حلقة الخلفية وكمان حلقة خلف الخلفية، واشتغل غرزة حشو، ودي تعتبر أول غرزة في السطر التاني وأهم حاجة أعلمها بالماركر. الشغل على الشنطة دي هشتغل حلزوني بشكل متصل، مش هقفل في كل سطر. هكمل لنهاية السطر التاني بنفس الطريقة وهرجع لكم تاني. وصلت خلاص لنهاية السطر التاني. هيقابلني أول غرزة في السطر اللي كان فيها العلامة بشيلها وابدأ أشتغل حلزوني بشكل مباشر في الحلقة الخلفية وكمان خلف الخلفية، واسحب الخيط واشتغل أول غرزة حشو، ودي أول غرزة في الدور التالت أهي. أهم حاجة الماركر، لأن هو هيكون الرؤية الصحيحة لبداية كل سطر. وهكمل بنفس الطريقة مجموعة من السطور لحد ما اوصل للطول المناسب للشنطة. حابة اوريكم الشكل. سطرين من الغرزة وده شكل القاعدة. القاعدة مفرودة تماما ومدعمة بشكل كبير. عدد الغرز الإجمالي للشنطة 48 غرزة. هشتغل حلزوني مجموعة من السطور وهرجع لكم تاني. وانتهيت من 28 سطر من غرزة الحشو في الحلقة الخلفية مع خلف الخلفية. الشنطة مدعمة جدا بشكل كبير، الغرزة حلوة وسهلة وبسيطة. حابة دلوقتي أقيس معاكم طول وعرض الشنطة. الطول 20 سنتي بدون القاعدة، والعرض 20 سنتي. ملاحظين وصلنا لل20 سنتي اللي كنا قسناهم في عرض القلاب. دلوقتي هبدأ أنهي السطر ال28 والأخير من الشنطة. بشتغل غرزة حشو في الحلقة الخلفية مع خلف الخلفية، هنركز مع بعض. وصلت الغرزة اللي قبل العلامة مباشرة، اللي هي قبل الغرزة اللي فيها العلامة اهي. بدخل في الحلقة الخلفية وكمان خلف الخلفية واسحب الخيط. معايا حلقتين على الإبرة، وبعد كده بشيل العلامة وادخل بالإبرة في الحلقة الخلفية وكمان خلف الخلفية واسحب الخيط
وأخرج بمنزلقة من الحلقتين اللي على الإبرة. دلوقتي هبدأ أقص الخيط وأشد الخيط وأبدأ أفنش السطر بشكل احترافي. شايفين؟ طبعا باستخدام إبرة التنظيف. وهبدأ أكون حرف في الغرزة اللي بعدها مباشرة، من بره لجوه تحت حرف الفي، ومن جوه لبره في قلب حرف الفي. وبكده تكون حروف الفي في حافة الشنطة كلها متواجدة، وفي نفس الوقت البداية والنهاية مش باينين تماما. طبعا مرحلة تنظيف الخيوط بتكون من الداخل. دلوقتي هنبدأ مرحلة تركيب القلاب ووصله بجسم الشنطة. هغير النهاردة في طريقة تركيب القلاب، زي ما انتوا شايفين بإبرة مقاس أقل أقدر أدخلها في أخرام القلاب. باجي عند أول خرم واسحب الخيط، اشتغل غرزة حشو، ارتفع كده قليلا، باجي عند الحافة واشتغل غرزة حشو، وفي نفس الخرم بشتغل غرزة كمان. واللي بعدها بنفس الطريقة هشتغل في كل خرم هشتغل غرزتين حشو. دي طريقة جديدة في الشغل على القلاب الجلد للشنطة. اشتغلت بغرزة المنزلقة في أكتر من موديل على القناة، هحط لكم الروابط في الديسكريبشن بوكس وفي الآي فوق. ليكي مطلق الحرية في اختيار طريقة تركيب القلاب. هكمل لنهاية القلاب وهرجع لكم تاني. وانتهينا من شغل غرز الحشو على أخرام القلاب. باجي هنا أعد 1 2 3 4، وفي السطر الرابع ببدأ أثبت القلاب في الغرزة اللي في الكورنر، بدخل الخيط من داخل الشنطة عن طريق إبرة التنظيف. وبكده أنا ثبت طرف الخيط من داخل الشنطة. دلوقتي هبدأ أثبت عن طريق غرز المنزلقة. طبعا خلاص بشيل الخيط من إبرة التنظيف وببدأ أشتغل بإبرة مقاس 5 غرز منزلقة بالشكل ده. باجي عند أول غرزة تحت حرف الفي منها، وكمان الغرزة المقابلة ليها في جسم الشنطة. بدخل بالإبرة واسحب الخيط، وفي الغرزة اللي بعدها مباشرة تحت حرف الفي مع الغرزة المقابلة في جسم الشنطة بسحب الخيط واشتغل غرزة منزلقة.
الغرزة اللي بعدها بنفس الطريقة تحت حرف الفي، وادخل في الغرزة المقابلة في جسم الشنطة واسحب الخيط واخرج من الحلقة اللي على الإبرة بغرزة منزلقة. شايفين غرزتين منزلقة. هكمل لنهاية السطر وهرجع لكم تاني. وانتهينا من تركيب القلاب. شايفين غرز المنزلقة ومن الداخل دلوقتي بعد القلاب وهبدأ أثبت قطعة الكبسونة في جسم الشنطة. بثبت كده وبفتح الكبسونة بالشكل ده، وعشان أثبتها بجيب إبرة التنظيف وأغرزها للثبات، ومن خلال إبرة التنظيف مع تنسيل خيط المكرمية السلسلة ببدأ أثبت الكبسونة. ثبتنا الكبسونة. دلوقتي تقدري تركبي البطانة والسوستة. هحط لكم روابط تركيب البطانة والسوستة في الديسكريبشن بوكس وفي الاي فوق، وبكده تكون انتهت الشنطة. زي ما انتوا شايفين سهلة جدا، شيك جدا، متاخدش الوقت خالص، مناسبة لشغل المبتدئين، مدعمة بشكل كبير، طريقة جديدة في تركيب القلاب، خفيفة في الوزن، استهلكت حوالي 380 جرام من خيوط المكرمية السلسلة البكر، مناسبة جدا للجامعات والمدارس وكمان النوادي والخروجات السريعة. من خلال الدراع الكروس تقدري تطولي الشنطة وتقصريها حسب الرغبة، وأنصحك تبطني الشنطة للحماية وتركبي السوستة للأمان. لو عجبك الفيديو أتمنى منك الدعم باللايك والشير، ولو انتي مش مشتركة في القناة تدوسي على زرار سبسكرايب وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك أي إشعار لأي فيديو جديد أنا بنفذه. حابة أشوف تطبيقاتكم على الجروب المرفق للقناة، جروب ملتقى الفن الجميل، هسيب لكم اللينك في الديسكريبشن بوكس، وأكون سعيدة بتعليقاتكم تحت الفيديو. وكمان اكتبي لي في التعليقات بتشاهديني من أي بلد. أشوفكم في تحفة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.